عن 11 شخص من عائلة واحدة عثر عليهم جثث هامدة. فهل هي جريمة قتل أم انتحار جماعي؟ في يوليو 2018 الجيران حسوا بالقلق، وده لما لقوا إن محلات البقالة بتاع عائلة شندوات ما فتحتش من بالليل، وهم كانوا متعودين إن المحلات دي بتتفتح كل يوم الساعة 5:30 الصبح. فقلقوا، ابتدوا يتصلوا بكل فرد في العائلة، لكن محدش فيهم كان بيرد. واحد فيهم تطوع وقرر إن هو يروح لبيت العيلة عشان يطمن ويشوف فيه إيه، وأول لما وصل لقى الباب مفتوح. لما دخل البيت اتصدم من اللي شافه. الناس اتجمعت حوالين البيت، اتصلوا بالشرطة. الشرطة اللي بدورها أول لما وصلت اكتشفت جريمة كاملة. 10 أشخاص من أصل 11 شخص في البيت ده متعلقين في المشانق على شكل دايرة. عينيهم كانت متغمية، رجليهم وإيديهم كانوا مربوطين، بقهم وودانهم كانوا محشيين بالقطن، وكان في كمان شريط لاصق موجود على بقهم. بالنسبة بقى للجثة رقم 11 فدي كانت في الأوضة التانية، ودي الجدة كانت ميتة جنب السرير بتاعها. كل أفراد العيلة كانوا مقتولين جوه البيت إلا الكلب بتاعهم، كان مربوط فوق السطح. والشهود أو الجيران كانوا بيقولوا إن هو كان عمال ينبح طول الليل. طب تعالوا بقى نعرف أفراد الأسرة دي بتتكون من إيه بالظبط. الأسرة دي مكونة من الجد والجدة، والجد والجدة مخلفين ولدين وبنت. ولد منهم الكبير مخلف بنتين وولد، والبنت التانية مخلفة بنت، والولد الصغير مخلف ولد. كانت عائلة كبيرة من الطبقة المتوسطة، وكانت عايشة في قرية بسيطة في شمال الهند. أصول العيلة دي كانوا مزارعين، لكن الجد بوبال سنة 1989 قرر إن هو يروح المدينة. في سنة 2007 كانت عائلة شندواي مكونة من 12 فرد، كلهم كانوا عايشين تحت سقف واحد، وكانوا عايشين في منطقة اسمها بورالي. كان كل تركيزهم إن هم يكونوا مستقبل أفضل ليهم ولأولادهم. كان مصدر الرزق بتاعهم الأساسي هو محل البقالة اللي موجود في الدور الأول من البيت، واشتهروا ببضاعتهم الممتازة وكسبوا الثقة من الناس والسمعة الجيدة. الجد بوبال كانت الناس كلها بتحبه وبتحترمه، وكانوا بيعتبروه الأب الروحي، وكانوا بيقولوا له يا بابا. والجدة نرياني برضو كانوا بيعتبروها الأم الروحية، وكانوا بيعتبروها وبيقولوا لها يا ماما، يعني هو بيقولوا له يا بابا وهم بيقولوا لها يا ماما. العيلة دي في قمة السعادة والنجاح. امال حصل ايه؟ اللي يشوف العيلة دي من بره يقولوا ده ناس ناجحة مستقرة متفوقة، ناس كويسة جدا. طب ايه اللي جرى؟ عندهم تجارة ناجحة وبتكسب، ومن محل واحد بقى عندهم 3 محلات، كمان بيكسبوا مكاسب رهيبة جدا، وعيالهم متفوقين في المدارس وملهمش لا أي مشاكل ولا أي عداوات. استبعدوا كمان فكرة الانتحار الجماعي. طب ليه بقى؟ بغض النظر عن ان هم كانوا بيت كويس ومبسوطين، الا ان هم من 14 يوم فاتوا كانوا لسه عاملين حفلة خطوبة البت بريانكا، وكمان هم كانوا مستعدين وبيحضروا للفرح بتاعها اللي هيكون بعد كام شهر. شرطة دلهي قامت بدور كبير جدا عشان تخلص الموضوع ده وتعرف ايه اللي حصل بالظبط، وخاصة رئيس مركز شرطة بوراري اللي أول لما راح هناك اتفاجئ، قال لك أنا أول مرة أشوف جريمة بالشكل ده في حياتي المهنية كلها. افترض رئيس الشرطة في الأول إن دي ممكن تكون جريمة انتحار، برغم إن هو ما كانش فيه أي أدلة تقول إن فيه أصلا جريمة انتحار أو أي دليل يقول إن هم انتحروا أصلا. مفيش أي رسالة انتحار حتى من أي حد، ولا في أي دليل يثبت إن في عصابة هي اللي قتلتهم حتى. كمان مفيش أي علامة تقول إن هم اتسرقوا أو إن هم تعرضوا لسطو مسلح. ده يا راجل يا مؤمن، ده كانوا مشنوقين والذهب موجود في رقبتهم. طبيعي الحكومة الهندية تبقى هتتجنن. بيسألوا إيه اللي حصل؟ إيه اللي جرى؟ الشرطة بقى قالت لا أنا لازم أراجع بقى الكاميرات اللي موجودة حوالين البيت بتاعهم. ففعلا رجعت الكاميرات اللي موجودة حوالين البيت من قبل الحادثة بيوم لحد يوم الحادثة. الحادثة عملت ضجة كبيرة جدا في الأركان الموجودة، والناس قالوا دي أكيد جريمة قتل. وكشفت نتيجة التشريح إن كل أفراد الأسرة كانوا ميتين بالشل، بس العيال الصغيرة كانوا مربوطين بإيديهم ورجليهم عن طريق أسلاك التليفونات. مفيش أي دليل يقول إن هما كانوا بيتخانقوا ولا حتى بيلعبوا استغماية ولا حتى بيجروا ورا بعض. ده عينيهم كانت متغمية، ودانهم وبقهم كان محشي بالقطن. حاجات غريبة. لا، وأكبر أفراد الأسرة اللي هي الجدة نرياني كانت ميتة في الأوضة بتاعتها ومقلوبة، نصها كله مقلوب. ومش بس كده، ده كان في حزام حوالين رقبتها وفي علامات كمان عليه وبتدل إن هي ميتة مخنوقة. ولكل واحد في الأسرة كان في حزام ملفوف حوالين رقبته ومشنوق بيه. كان في كلام بيقول إن هم كانوا عملوا طقوس دينية قبل اليوم اللي شنقوا نفسهم فيه ده. لقوا شوية فحم ونار لسه مطفية، بتقول إن في بقايا من محرقة في أحد أركان البيت، وكان في كمان رماد حوالين المحرقة دي. وفي يونيو 2018
الجيران شافوا تينا مرات ابنهم يعني كانت بتشتري 4 كراسي. الكلام ده كان في 28 يونيو. أما بقى في 30 يونيو 2018 اليوم اللي قبل الحادثة على طول كان الساعة 49 دقيقة بالليل، الجيران شافوا تينا بتشتري حاجات غريبة. وفي الساعة 10:30 مساء الابن الصغير لقوه بيفتح البقالة وكان معاه شوية أسلاك كده ودخل بيهم. الشرطة فضلت تدور لحد لما اكتشفوا إنه في معبد، والمعبد ده موجود فيه 11 دفتر ومكتوب فيها مذكرات البيت. والمعبد ده كان موجود في ركن كده وجنب من جوانب البيت. كان أول دفتر سنة 2007، وآخر حاجة كانت مكتوبة كانت ليلة الموت. إيه بقى اللي مكتوب في اليوميات دي؟ وإيه التعليمات الغامضة اللي موجودة فيها؟ معظم الحاجات اللي كانت مكتوبة بخط إيد لاليت وبريانكا. كانت تعليمات وأوامر لازم تتعمل في ميعاد الغداء والعشاء وميعاد الوصول للبيت، وكانوا عاملين توقيت معين للطقوس الدينية دي، وجات على دماغهم ودماغ اللي خلفوهم بسبب الطقوس دي. اليوميات بتقول إن لاليت وعد العيلة كلها إن هو هيكون عنده قدرة وقوة خارقة لو سمعوا كلامه، ده يقدر يحضر روح الجد بوبال ويرجعه تاني. وأصدر تعليمات مشددة إن مفيش مخلوق يعرف أي حاجة عن الموضوع ده من بره العيلة. هو بيقول إن روح والده بوبال بتتجسد لحد عنده، وبيقول إن روح الجد بوبال كانت بتقول له تعمل إيه في حياته وإزاي كمان يديروا محل البقالة بتاعه. اليوميات الموجودة والدفتر ده فيه كل التفاصيل من الصغيرة للكبيرة، ده فيها دلائل بتقول إن الأسرة دي بتعمل سحر وتنجيم، وباين كده إن الأسرة صدقته وبدأت تثق فيه، وكمان أمرهم إن هم يعبدوا شجرة بنيان من قلبهم ومن جوه وجدانهم. كان في طاقة روحية بتوجه الأعضاء ال11 دول وبتتحكم فيهم. بوبال طبعا كان الجد الأعظم ليهم، والحقيقة هو لما مات في سنة 2007 أثر عليهم جدا، ويبدو إن مشاعر الفقد دي أثرت عليهم نفسيا وعقليا. وطبعا هم كان عندهم عقدة، لازم يكون في حد بيملى الفراغ ده وهم يثقوا فيه عشان ما يحصلش اضطرابات في العيلة. كان بوبال هو اللي بيسيطر على الأسرة بكل مخططاتهم وتعليمات الأطفال وكل حاجة، هو المتحكم الأول والأوحد. وطبعا لما مات ما بقاش فيه غير ابنه الأصغر يتولى مهمته. ولاليت لما أبوه مات قال إن أصحاب أبوه وقرايبه قالوا إن الوحيد اللي ياخد مكان بوبال هو لاليت، لأن هو ذكي جدا ومش زي أي حد، وعشان هو ذكي أوي كده خلى كل أفراد الأسرة تمشي وراه زي الغنم بالظبط. اليوميات دي اتكتبت بعد ما بوبال ما مات، وكل التعليمات والتوجيهات كانت تخص لاليت. مع استمرار التحقيق والبحث قدروا يوصلوا للابن الأصغر لاليت ابن نارياني وبوبال، باعتباره العقل المدبر اللي حصلت بعدها حادثة بوراري. كان لاليت بيقول إن هو دايما بيشوف والده في أحلامه وهو بيوجهه إزاي يقدر يدبر أمور الأسرة كلها، وطبعا بدأ يقول لعيلته إن هو بيتكلم معاه وعرفهم كل حاجة. بيقول إن هو كان لما يوجه العيلة ويقول لهم أبويا بيقول لي كذا وكذا بيحس إن روح والده كانت بتدخل جوه جسمه. الغريب بقى إن هو كان صوته بيخرج كأنه صوت والده بالظبط، وكان كمان بيخرج عن السيطرة. اليوميات ذكرت وقالت إن روح الأب كانت بتحضر بالنسبة للعيلة كل 3 وخميس وسبت وحد. هتسألوني ليه الأيام دي؟ أقولك والله العظيم ما أعرف. التعليمات اللي كانوا بينفذوها بسبب الروح خلتهم بقوا أغنياء وخلتهم بقوا مرفهين جدا، والأمر ده خلاهم يعتقدوا ويتأكدوا فعلا إن الأب فعلا هو بيوجههم. وتم الوعد إن الأب وبوبال هيجوا ويزوروا الأسرة بعد الانتهاء من الطقوس، لا ده كمان بقى هيجي ينقذهم من الموت أثناء تأدية الطقوس الدينية دي. الغريب والوكسة السوداء إن العيلة دي كانت فعلا معتقدة إن هو هيجي ينقذهم من الموت، وحصل العكس، إن هما ماتوا. اتبين إن لاليت ده وهو صغير عمل حادثة، والحادثة دي أثرت عليه نفسيا وعصبيا. طب الحادثة دي كانت إيه؟ كان سايق عجلة وراح وقع بيها أو اتخبط بيها في حاجة، دخل من بعدها المستشفى لقوا إن في إخرام أو خبطات كتيرة جدا في دماغه، وبعد ما اتنقل لدلهي عمل حادثة تانية، بس كان يبدو إن الحادثة دي كانت هجوم بنية قتله. لاليت كان بيشتغل في متجر خشب، وهو شغال المتجر ده ولع في لاليت. نتيجة الحرق بتاعه ده إن لاليت فقد النطق تماما، ما بقاش يتكلم. طب كان بيتكلم بصوت أبوه إزاي؟ بس لاحظ دكتور الأوعية الدموية إن ما كانش فيه أي حاجة تؤثر على إنه ممكن يفقد الصوت أصلا، وتم تحويله بعد كده للعيادة النفسية اللي الدكتور قام بدوره عشان يخرج من الصدمة اللي هو كان فيها، على الرغم إن الدكتور قال لهم لازم يكمل جلسات، إلا إن العيلة رفضت كده وطنشت ومدلوش جلسات تاني. لاليت كان مصاب بالذهان، وكان بينقلوا الأفراد العيلة فرد فرد،
وده اللي خلاها حالة ذهان مشتركة بين العيلة كلها، وده اللي خلى أفراد الأسرة كلهم بدأوا يؤمنوا بلاليت بشكل أعمى كامل. وده يدل إن العيلة أصلا ما كانتش مقدمة على الانتحار، هما كانوا بينفذوا التعليمات، بينفذوا الطقوس الدينية. الطقوس ابتدت 24 يونيو وكان المفروض إنها تنتهي في 30 يونيو، وبدأوا التدريب على الطقوس كل ليلة لحد لما أتقنوها جدا. ومن الليلة اللي قبلها بيوم الأسرة عملت حفلة من القرابين عن طريق الحيوانات المحترقة. بعد منتصف الليل وتحديدا بعد الساعة 1 بالليل حان وقت إن العيلة تاخد القرار، وطلب من الجميع إن هم يحتفظوا بكوب من الماء بالقرب من مكان شنقهم. لاليت وزوجته ساعدوا كل أفراد العيلة إن هم يربطوا إيديهم ورجليهم كده من الخلف ويطلبوا منهم إن هم يستنوا. لكن واضح كده إن نرياني ما قدرتش يعني تستحمل تفضل واقفة كتير عشان ظروفها الصحية، عشان كده خدوها وودوها أوضة نومها. بعد كده دخلوا على الباقيين، ولاليت وزوجته ربطوا الباقيين من رجلهم وإيديهم. بعد كده رجعوا للباقيين. لما رجعوا راحوا ربطوا نفسهم بقى بس من قدام، ما ربطوش نفسهم من ورا عشان كان صعب إن هم يربطوا نفسهم من ورا. وفي آخر سطر كتب لاليت في اليوميات: أحتفظ بكوب ماء وسأظهر عندما يتغير لون الماء داخل الكوب وسأنقذكم. كان من المفترض ان بعد الطقوس دي يظهر لهم روح الاب بوبال، وطبعا لاليت كان قايل لهم ان بمجرد ما يشنقوا نفسهم الارض هتتهز ويطلع منها بقى الاب بوبال ويقول لهم شبيك لبيك انا جيت لكم يا ولاد الايه، ده كمان هيجي ينقذهم من الموت. ده لدرجه ان العيله راحت سابت الباب مفتوح عشان الاب بوبال يعرف يدخل. لكن مع الاسف اللي حصل عكس كده تماما، والعيلة كلها اتنيلت ب60 نيلة وماتوا كلهم. أسرة ما فكرتش في الانتحار أصلا، ده هم كانوا بيفكروا قال إيه يجيبوا الأب، راحوا انتحروا. وفي النهاية وبعد 3 سنين من التحقيقات اتقفلت القضية على إنها انتحار جماعي، مستشهدين بكل الأدلة اللي موجودة عن طريق اليوميات. واتضح في النهاية إن هو وهم مشترك بين أفراد العيلة. وبكده تكون انتهت حلقة النهاردة من برنامج الكهف. كان معاكم محمد جويلي. سلام عليكم.